بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الإنسان من صلصال وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان. رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. كل ما عليها ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق